السلام عليكم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يعني في هذه الحصة نحاولوا نصححوا الامتحان الوطني ديال العام الفايت 2019 الدورة العادية ديال العلوم التجريبية. غنديرو سواء بالعربية وبالفرنسية. غنبداو بالسؤال الأول اللي كيهم الهندسة الفضائية. أول حاجة dans l'espace rapporter un repère orthonormé OIJ K. On considère les points A, yani A des coordonnées 1, moins 1, moins 1, et B des coordonnées 0, moins 1, 1, et C, 1, moins 2, 0. Premièrement, montrer que le produit vectoriel de AB vectoriel AC est égal à I plus G plus K. يعني بينو أن الجداء المتجه ديال AB AC كيساوي لنا I متجه I زائد متجه G زائد متجه K. أول حاجة غادي نحتاجوها هنايا باش نحسبو AB فيكتوريال AC خاصنا نحسبو بعدا الإحداثيات ديال AB. أول حاجة غنحسبو خاصنا الإحداثيات ديال AB والإحداثيات ديال AC. بالنسبة للإحداثيات ديال AB شحال كيساوي لنا؟ هو الأفصول ديال B ناقص الأفصول ديال A. الأفصول ديال B هو 0 ناقص 1 يعطينا ناقص 1. والأرتب ديال B ناقص الأرتب ديال A ناقص 2 ناقص 1 هي ناقص 2 زائد 1 هي ناقص 1. والأنسب ولا الكوتي دو A B يعني هو 1 ناقص 1 اللي هو 2. وغادي نحتاجو AC نفس الشيء. الأفصول ديال سي ناقص الأفصول ديال يعني 0. الأفصول الأرتب ديال سي ناقص الأرتب ديال ناقص ناقص 1 هي ناقص 2 زائد 1 هي ناقص 1. وصفر ناقص 1 هي 1. تري بيان. دابا غنحسبو البرودوي فيكتوريال ديال أ بي فيكتوريال أ سي. اشنو كنديرو هنا؟ كنحطو في هذا العمود الاول كنحطو هي هو الديتيرمين هو المحدده. يعني كنحطو هنا كنحطو اي جي كا. وهنا كنحطو الاحداثيات ديال المتجهه الاولى يعني ديال ابي هي ناقص 1 2. وفي العمود الثالث كنحطو الاحداثيات ديال اسي 0 ناقص 1. هاد الديتيرمين هادي كيفاش غادي نحسبوها؟ يعني كتساوي لينا كناخدو هاد اي مضروب كنضربو على العمود اللي على السطر اللي معها. الا ضربنا على هذا وهذا شحال يبقى لنا؟ يبقى لنا هاد الديتيرمين تبقى لنا ناقص 1 وجوج 1. ملي غنتقلو للجي هنايا كنديرو ناقص كناخدو الجي مضروب نفس الشيء كنضربو على العمود اللي مع الجي يعني هذا وعلى هذا السطر اللي معاه. شحال يبقى لنا؟ ناقص 1 0 2 1 ناقص 1 0 2 1 زائد كنديرو زائد ناقص زائد كا كناخدو كا مضروب نفس الشيء كنضربو على هذا السطر اللي معاه كا وعلى الكولون اللي معاه بقى لنا ناقص نضربو على هذا وهذا بقى لنا ناقص 1 ناقص 1 و 0 ناقص 1 0 ناقص 1. غادي نحسبو المحددات ديالنا هذه كتحسب هي غاما ناقص هنا نفس الشيء هنا غاما ناقص هنا غاما كنديرو ناقص كنديرو هذا في هذا ناقص هذا في هذا. غتعطينا هي كتساوي لنا اي ناقص 1 في 1 هي ناقص 1 ناقص يعني زائد 2 ناقص يعني ناقص 1 في 2 هي زائد 2 ناقص جي 1 ناقص 1 في ناقص 1 ناقص 1 باردون في 1 ناقص 1 في 1 هو ناقص 1 ناقص 2 صفر هي ناقص 1 زائد 0 زائد كا نفس الشيء ناقص 1 في ناقص 1 هو 1 ناقص
ناقص واحد في الصفر هو زائد صفر. هادشي شحال يعطينا؟ جوج ناقص واحد هي واحد هي إي زائد ناقص جي في ناقص واحد هي زائد جي ك مضروبة في واحد هو ك. إذا بينا أن A B فيكتوريال A C كتساوي لنا I G يعني I و G I زائد G زائد K. لا كيستيون الثانية ولا السؤال الثاني on déduire que X plus Y plus Z plus واحد est égal à 0 est une équation du plan ABC. Très bien. باش يكون عندنا هذه ليكواسيون ديال البلان يعني ABC خاص بعدا نحدو المتجهات المنظمية ولا خاص بعدا يكون عندنا AB فيكتوريال AC يكون كيخالف لنا المتجهة المنهدمة. بما أن كيخالف لنا المتجهة المنهدمة هذا هو مثلا AB هذه هي A B C. A B فيكتوريال A C يعني غادي تكون العمود ديالها غتكون هذه هي A B فيكتوريال A C غادي تكون العمود ديالها A B وعلى A C يعني غتكون العمود ديالها للمستوى A B A B C. On a A B فيكتوريال A C كيخالف لنا المتجهة المنعدمة. إذا دونك AB vectoriel A C est un vecteur ou est un vecteur normal A B C. يعني AB vectoriel AC يعني هو الفيكتور نورمال ديال المستوى A B C. دونك باش نحدو المعادلة ديكارتية عندنا كاينين دو ميثود. ناخدو بروميير ميثود اللي كل واحد ممكن يختار الميثود اللي بغا. مثلا ناخدو هاد ليكواسيون ديال ليكواسيون دو بلان. دونك l'équation du plan ABC s'écrit sous la forme اش من فورم غتكتب لنا على شكل AX plus BY plus CZ plus D égale 0 يعني AX plus BY plus 6Z plus D est égal 0. اش هما هاد A و B و C؟ A و B و C هما الإحداثيات ديال المتجهة المنظمية ولا الفيكتور نورمال. فينا هي هنا المتجهة المنظمية الإحداثية ديالها هي AB فيكتوريال AC. اش هما الإحداثيات ديالها؟ هو واحد هادي راه هي واحد I زائد واحد G زائد واحد K. الإحداثية ديالها يعني واحد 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 يعني شنو غنديرو هنا؟ يعني واحد زائد واحد Y زائد واحد زد زائد دي كيساوي لنا صفر. دابا بقى لينا دي. كيفاش غادي نحدو دي؟ كيفاش غادي نحدو دي؟ غادي نحدو انطلاقا من واحد النقطة اللي كتنتمي لنا لهذا المستوى. شكون اللي عطاني شي نقطة كتنتمي لنا لهذا المستوى؟ النقطة اللي كتنتمي لنا لهذا المستوى ناخدو A ولا ناخدو B ولا ناخدو C. A ولا B ولا C. On a A appartient à A B C. بما انها كتنتمي لنا ل A B C يعني غادي تحقق لنا هاد المعادلة هادي. غنعوضو الإحداثيات ديال A في هاد المعادلة غادي نلقاو يعني غنعوضو X بواحد يعني واحد. غنعوضو Y يعني بناقص واحد يعني ناقص واحد. وغادي نعوضو
زد بناقص واحد، ناقص واحد زائد دي كيساوي لنا صفر، يعني أنا إكغيك بناقص واحد، واحد ناقص واحد صفر، يعني تبقى لنا دي كتساوي لنا واحد. دونك أ بي سي المعادلة ديكارتية ديالو هو إكس زائد إكغيك زائد زد زائد واحد كتساوي لنا صفر، كتساوي لنا صفر. كاينة دوزيام ميثود، دوزيام ميثود غناخدو واحد ام سوا واحد ام الإحداثيات ديال إكس إكغيك زد أبارتينا كتنتمي لنا لأ بي سي. ناخدو واحد ام ذات الإحداثيات إكس إكغيك زد كتنتمي لنا للمستوى أ بي سي. هاد ام هادي اشنو غادي تحقق لنا؟ هاد ام اشنو غادي تحقق لنا؟ هاد ام اشنو غادي تحقق لنا؟ يعني خدينا ام هنا، هادي هي ا بي فيكتوريال ا سي، يعني المتجهة ام و ا بي فيكتوريال ا سي كي داير هاد المتجهات الوضع النسبي ديالهم، يعني هاد المتجهة هادي عمودية على هاد المتجه، يعني المتجهة ا بي فيكتوريال ا سي عمودية على ا ام. إذا اشنو غتحقق لي؟ إذا متجهة ا ام سكالير ا بي فيكتوريال ا سي كيساوي لنا صفر. جوج متجهات يعني متعامدتان، يعني دو فيكتور orthogonal ou l'orthogonal، يعني البرودوي سكالير ديالهم غيساوي لنا صفر. شحال كيساوي لنا؟ اون الإحداثيات ديال ا ام، يعني اكس ناقص واحد و إكغيك ناقص واحد زائد واحد و زد ناقص واحد هي زائد واحد. وعندنا الإحداثيات ديال ا بي فيكتوريال ا سي هما واحد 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 واحد. دونك ا بي فيكتوريال ا بي، يعني ا بي برودوي سكالير ديال ا ام فوا يعني برودوي سكالير ديال مع ا بي فيكتوريال ا سي كيساوي لنا صفر تكافي، يعني الأفصول راه شفنا في البرودوي سكالير، يعني الأفصول ديال ا ام في الأفصول ديال هادي زائد الأرتوب في الأرتوب زائد الأنسوب في الأنسوب، يعني الأفصول هو إكس ناقص واحد مضروب في واحد زائد إكغيك ناقص إكغيك زائد واحد مضروب في واحد زائد زد زائد واحد مضروب في واحد كيساوي لنا صفر، تكافي أن إكس زائد إكغيك زائد زد ناقص واحد زائد واحد تعطينا صفر، غيبقى لنا واحد كيساوي لنا صفر. هذه الطريقة الثانية باش نحدو المعادلة الديكارتية ديال واحد المستوى بي ولا واحد المستوى ا بي سي. قالك soit S la sphère d'équation x au carré زائد y au carré زائد z au carré ناقص 4y ناقص 4x زائد جوج y ناقص جوج z زائد واحد كيساوي لنا صفر. Montrez que le centre de S est oméga 2 moins 1 et que son rayon est R est égal à racine carrée de 5. يعني نبينو أن هاد S هي فيلكا أشنو هو أوميغا ولا شنو هو السونتر ديالها هو أوميغا اللي هو جوج ناقص واحد والغايون ديالها ولا الشعاع ديالها هو R كيساوي لنا جذر 5. نفس الشيء هنايا عندنا عاوتاني جوج ديال لي ميثود، الميثود الأولى première méthode أشنو
غادي نديرو غادي نحاولو نكتبو عندنا اكس او كاري زائد يكغيك او كاري زائد زد او كاري ناقص 4 اكس زائد جوج يكغيك ناقص جوج زد زائد واحد كيساوي لنا صفر. غادي نحاولو نكتبوها على شكل معادلة داك اكس، نحاولو نكتبوها على شكل اكس ناقص ا أس 2 زائد يكغيك ناقص بي أس 2 زائد زد ناقص سي أس 2 كيساوي لنا واحد ار أس 2 بحيث اوميغا هو ا بي سي. يعني اوميغا ا بي سي هو يعني المركز ديال لاسيون ولا الفلكة، و ار هو الشعاع ار غايون. كيفاش غنديرو نكتبو هادشي على هاد الشكل هذا؟ عندنا اكس أس 2 قلنا اكس او كاري زائد يكغيك أس 2 زائد زد أس 2 ناقص 4 اكس زائد جوج يكغيك ناقص 2 زد بلس 1 est égal 0. اكس أس 2 ناقص 4 اكس أس 2 ناقص 4 اكس. هذه بداية متطابقة هامة لو ديبي دونتيتي روماركابل. بداية متطابقة هامة. شنو خاصنا باش نلقاو متطابقة هامة؟ خاصنا هاد 4 نقسموها على جوج، يعني هي شحال؟ هي جوج. نرفعو أس 2 نزيدو ونقصو، يعني 4 باش نشوفو اشنو خاصنا، يعني هاد 4 كنقسموها على جوج، العدد اللي مع اكس كنقسموه على جوج يعني جوج. كنرفعو أس 2 يعني 4 كنزيدو كنقصو زائد 4 ناقص 4 زائد يكغيك أس 2 زائد جوج يكغيك. نفس الشيء هذه بداية متطابقة هامة. اشنو خاصنا باش نكملو متطابقة هامة؟ خاصنا هاد العدد اللي مع يكغيك نقسموه على جوج ونرفعو أس 2 نزيدو ونقصو. جوج مقسومة على جوج هي واحد، يعني واحد أس 2 هي واحد، يعني كنزيدو واحد وكنقصو واحد. نفس الشيء زائد زد أس 2 ناقص جوج زد. هذه اشنو خاصها؟ نفس الشيء هاد العدد يعني جوج كنقسموه على جوج يعني واحد، يعني واحد أس 2 هي واحد كنزيدو واحد وكنقصو واحد زائد واحد كيساوي لنا صفر. هذه اكس أس 2 ناقص 4 زائد ناقص 4 اكس زائد 4 هو اكس ناقص جوج على كل أس 2. هاد ناقص 4 احتفظوا بها ناقص 4 إيكغيك أس 2 زائد جوج إيكغيك زائد واحد هي إيكغيك زائد واحد أس 2 ناقص واحد. نفس الشيء هنا زد أس 2 ناقص جوج زد زائد واحد هي زد ناقص واحد أس 2. هنا ناقص واحد زائد واحد كيتساوي لنا صفر، اللي كيساوي لنا تكافئ يعني إكس ناقص جوج أس 2 زائد إيكغيك زائد واحد أس 2 زائد زد ناقص واحد أس 2 كيساوي لنا ناقص واحد زائد واحد هي صفر، ناقص 4 ناقص واحد هي ناقص 5. إلا دينا لها الطرف هذا تعطينا هي 5، يعني 5 اللي هي جذر 5 أس 2 اللي هي جذر 5 أس 2 ولا هي نخلوها هي 5. إذا أشنو هو؟ أشنو هو المركز هنا؟ دونك S est une sphère de centre أوميغا جوج. ديما كنديرو هاد العدد كناخدو الإشارة ديالو كنضربو في الناقص. هاد العدد يعني زائد واحد كنضربو في الناقص يعني ناقص واحد، وهنا ناقص واحد يعني في الناقص هي واحد. و R هو الجذر المربع ديال هاد العدد اللي كاين هنا، الجذر المربع ديال 5 يعني جذر مربع 5، جذر مربع 5. الميثود الثانية دوزيام ميثود
باش نلقاو اوميغا ونلقاو سميتو باش نلقاو اوميغا ونلقاو ار. عندنا اوميغا هو ناقص ا على جوج ناقص بي على جوج ناقص سي على جوج. اوميغا فين هو ا؟ هو اللي مع اكس ناقص 4 هو 4 على جوج هو جوج ناقص بي هو اللي مع إكغيك هو جوج ناقص بي يعني ناقص جوج مقسوم على جوج هو ناقص 1 و سي هو اللي مع زد يعني ناقص جوج ناقص جوج هو سي ناقص سي هو جوج على جوج هو 1. هذا هو اوميغا. و ار شحال غيساوي لنا؟ ار كيساوي لنا جذر مربع ديال ا أس 2 زائد بي أس 2 زائد سي أس 2 ناقص 4 دي على جوج دي هو هذا العدد اللي كاين بوحدو هنا. دي هو العدد اللي كاين بوحدو هنا. ا راه ديجا عرفناه يعني ا أس 2 يعني هو 4 يعني 16 بي أس 2 زائد بي أس 2 زائد 4 زائد سي أس 2 يعني ناقص جوج أس 2 اللي هي 4 ناقص 4 على جوج ناقص 4 دي هي ناقص 4 في 1 16 زائد 24 4 مع تمشي هنا يعني تعطينا هي جذر 20 على جوج. شحال كيساوي لنا جذر 20؟ هو جوج جذر 5 هو جوج جذر 5 على جوج. مشينا جوج مع جوج تعطينا هو جذر 5 يعني كاين هاد جوج ديال الطرق باش نلقاو المركز الشعاع ديال الفيلكا ولا ديال الأصفاغ. نشوفوا السؤال الموالي. Calculer la distance entre oméga et ABC. La question 3. La distance oméga ABC. شحال كتساوي لنا هاد لا ديستونس؟ شحال كتساوي لنا هاد لا ديستونس؟ كتساوي لنا هي القيمة المطلقة ديال كنمشيو المعادلة ديكارتية ديال ا بي سي وكنعوضو بالإحداثيات ديال اوميغا يعني اكس اوميغا زائد إكغيك اوميغا زائد زد اوميغا زائد 1 على جذر المربع ديال ا أس 2 زائد بي أس 2 زائد سي أس 2 اللي هما الإحداثيات ديال المتجهة المنظمية ديال ا بي فيكتوريال اس يعني 1 أس 2 زائد 1 أس 2 زائد 1 أس 2. شحال كيساوي لنا الإحداثيات ديال أوميغا؟ إكس أوميغا هو جوج إكغيك أوميغا ناقص 1 زد أوميغا زائد 1 زائد 1 على جذر 3 كتساوي لنا جوج ناقص 1 تمشي لنا تعطينا هي 3 القيمة المطلقة ديال 3 هي 3 على جذر 3 اللي هي جذر 3. Donc la distance entre oméga et ABC هي جذر 3 يعني المسافة بين الشعاع ديال الفيلكا والمستوى ا بي سي يعني هو جذر 3. السؤال الموالي السؤال B déduire que le plan P coupe la sphère selon un cercle à déterminer son rayon. La question B, on déduit que le plan P coupe la sphère et les coupe la sphère est selon on déduire que le plan ABC coupe la sphère
est selon un cercle gamma. Très bien. La distance ديال اوميغا على ا بي سي فيها جوج ديال نسميوها كتساوي لنا دي. إلا كان هاد الدي أكبر من شعاع يعني إلا كان هاد الدي أكبر من شعاع يعني اس تقاطع ا بي سي هو لونسومبل في. إلا كان دي يساوي ار يعني اس تقاطع مدار مع ا بي سي كيساوي لنا واحد البوان اش يعني التقاطع في واحد النقطة. إلا كان أصغر من قطعا من ار يعني اس التقاطع ديالو مع ا بي سي كيساوي لنا واحد سيركل غاما سيركل يعني واحد الدائرة. باش ندرسو التقاطع ديال واحد المستوى وواحد الفلكة كنحسبو المسافة بين اوميغا وهذاك المستوى هنا ا بي سي ولا بي كتساوي لنا واحد كيساوي لنا دي واحد العدد كنقارنوه مع الشعاع ديال الفلكة. إلا كان شوف دي المسافة أكبر من الشعاع يعني راه التقاطع كيكون ما كيكونش التقاطع كتكون المجموعة الفارغة. إلا كان دي كيساوي لنا ار التقاطع كيكون وفق نقطة يعني التقاطع في نقطة. إلا كان دي صغر قطعا من ار يعني التقاطع كيكون وفق دائرة ولا سولون ان سيركل. تخي بيان. هنا ما قالوش لنا لا حدو السونتر ديالها لا حدو المركز ديالها ولا حدو الغيون ديالها ولا الشعاع ديالها. عندنا هنا on a la distance entre oméga et ABC. شحال كتساوي لنا جذر 3؟ جذر 3 واش صغر من جذر 5 ولا لا كبر ولا يعني من الشعاع يعني جذر 3 صغر من جذر 5 دونك نيشان دونك A B C coupe ولا يقطع la sphère S selon un cercle gamma. Un cercle gamma. هذا هو التمرين الأول غادي نشوفو في الحصة يعني ولا الحصة المقبلة نشوفو التمرين الثاني.